Célibataires هما أكثر ناس، خلينا نقولوها بصراحة، هما أكثر ناس يعني تشوفهم قويين وكذا، لكن هما أكثر ناس حنينين. كيفاش؟ تلقاها يغزر ال couple وات يعني بطريقة تحس فم تحسو محتاج شكون يقولو حلوة، تحس محتاج شكون يقولو يعني نحبك. ساعات يبات يحلم ولا يبات يخمم، يعني يقول لك ما صاب واحد يقول لي كلمة حلوة، ما صاب واحد يجيب لي cadeau، ما صاب واحد يحبني، ما صاب واحد يتفكرني message. هذو هما ال célibataires اللي هما معناها صحيح مظلومين، يعني ينجم يكونوا ماهمش لاقين حظهم في العلاقات، لكن هما من احسن ال catégorie في الشباب ولا في المجتمع. حقهم يعملوا لهم بلاصة يعني في تونس. Célibataires خلي يقابلوا بعضهم، خلي يضرب ال contact. لازمكم تخمموا فيهم في 2023، تشوفوا لهم يعني بلاصة، تشوفوا لهم يعني باش يعرفوا بعضهم، تعملوا لهم application. صراحة برجولية تغيظ، كيما يقولوا تغيظ. Célibataires يلزم بالرسمي لهوة خاصة بهم côté يعني احساس وكذا. حاسيلو يقول لك ال célibataires مسلكينها، بالهم مرتاح كذا، ليه ليه؟ هم اكثر ناس تلقاهم يعني استنى في اللحظة، بدقيقة، درجة وقت باش يرتبط.